بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل نهبطوا منها جميعا فإما يأتي فإما क्या होगा गुंदा فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع إخفى بهدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا كفروا यहाँ पहले देखिए ना كفروا وكذبوا तो वकज़्ज़ाबू नहीं है وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ज़बर को जल्दी पढ़ना चाहिए أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا सीन को लाम में मिलाइए ना ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق देख के बोलिए وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون कहाँ पर बोलिए وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنهم وإنها لكبيرة إلا على العين और अलिफ में फ़र्क होना चाहिए ना आयन है तो
على الخاشعين ईन आयन है ना खाशिईन خاشعين الذين يظنون الذين يظنون الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه يرجعون إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون पे क्या होगा इख्फा हाँ ठीक है बस اللهم